Ladies، اللي بغيتي تتعلمي كيفاه تركبي les lentilles تاوعك، تبعي معاها هاد الفيديو حتى للتالي. قبل ما نبدا هاد la vidéo، ما تنساوش تحطوا j'aime وتابونيو ولا ما كنتش تابونين باش تدو كاع les astuces اللي نبارطاجيها انا معاكم. اول حاجة ديريها c'est que هي تغسلي les mains تاعك، تغسلي يديك bien bien comme il faut، ولازم يكون عندك هذا ال produit اللي تغسلي به les lentilles، ديريه هنايا. انا دوك نغسلهم، غادي نوريكم. درت الماء هنايا ومن بعد نغسلهم كيما هكا normal، بصح légèrement، sinon غادي تجرحيهم وغادي يضروك في عينيك، d'accord؟ غسلهم كيما هكا bien comme il faut. نعاود هاد الماء نقيسو هيا وندير ماء واحد اخر. هاد ال produit تلقايه عند ال pharmacie normal. دير كيما هكا ونغسل عادي.